صلواتك عليه وآله. وقد منعت الناس أن يدخلها إلا بإذنه، فقلت يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم. اللهم إني أعتقد حرمة صاحب هذا المشهد الشريف في غيبته كما أعتقدها في حضرته، وأعلم أن رسولك وخلفاءك عليهم السلام أحياء عندك يرزقون يرون مقامي ويسمعون كلامي ويردون سلامي. خدا ہمارے مقام کو دیکھ رہے ہیں اور ہمارے سلام کا جواب دیتے ہیں. وأنك حجبت عن سمعي كلامهم وفتحت باب فهمي بلذيذ مناجاتهم. وإني أستأذنك أولا وأستأذن رسولك صلى الله عليه وآله ثانيا، وأستأذن الملائكة الموكلين بهذه البقعة المباركة ثالثا. أدخل يا رسول الله، إجازت دیجیے بولا یا رسول اللہ ہم داخل ہو جائیں. أدخل يا ملائكة الله المقربين المقيمين في هذا المشهد. أدخل يا فاطمة بنت محمد یا بنت رسول اللہ، ہمیں اجازت دے دیں ہم آپ کے حرم میں داخل ہو جائیں، ہم اتنے دور سے آئے ہیں. فأذن لي يا مولاي في الدخول أفضل ما أذنت لأحد من أوليائك، فإن لم أكن أهلا لذلك فأنت أهل لذلك. بسم الله وبالله وفي سبيل الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وآله. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. زيارت مولا رسول اللہ